خلص هاي الزبالة وذني خواتها النوب نايمات. ها طيبة، شلونك؟ الحمد لله. جهزي الغداء، اريد اروح بسرعة، مستعجل عندي شغل. تمام، تتدلل. حسوني، الاكل يتاخر فد نص ساعة. عبال الغداء سوينا من وقت، بس يلا راح اطلع اكل برا لان عندي شغل هواي. والله تعبت، خلي اقعد اخابر اختي. ها طيبة، زوجك وطلع اليوم ما تطيحين من عندي. والله عمور ايش يسوي؟ خلنا نصور ويتحسن. هاي شو كنت بتانا هاي تاخذ الفرصة. زوجي. يلا يا معاد، اي يلا اي اخذ هذا زوجك. الحكي، راح اخابر حسوني انا. يا حسوني، جيبي حسوني، فرصة ومتانيها. الو، ها حسون، وين انت؟ تعال البيت بسرعة. خيركم؟ غير خابرني قال لي بسرعة تعال.